كان قلبها قاسي معي مثل الحجر. معقول يكون أخي رافي قلبه قاسي لهالدرجة مثل ماما؟ هي اللي قست قلبه علينا. طيب بابا، أنت كل هالمدة قعدت بدون زواج بس لحتى تربيني؟ مو بس منشان ربيكي، لأنه الدرس اللي أخذته نخر بعظمي نخر. بس بابا أصابيعك مو كلها مثل بعضها. بلا، بالنسوان كل أصابيعي مثل بعضها. لا مو صحيح. صحيح ونص. لهيك ما بدي إياكي تتزوجي، حتى ما تجني على حدا مثل ما أمك جنت علي. وحياتك ما رح أفرحك بهيك يوم. في شي لساتك مخبيه عني، في شي ما بدك يعني أعرفه، بس أنا ما رح أتركك لأني بحبك ورح ضل بحبك. يا حبيبي على هيك مواعيد. شو تأخرت عليك؟ نص ساعة. سيدي فدا الموافقة اللي بكرة رح تكون بين ايديك. بكرة؟ لك ايه بكرة. ما قلت لي الفيزا وصلت شيء؟ كمان بكرة. وال50,000؟ لا، سلمني واستلم. نظام الله يخليك، ما بدي مشاكل ولا لعب. هلا انت ما بدك توقيع الوزير وختمه عليها؟ طبعا. منيح، ما بدك تأشيرة خروج نظامية؟ لك يا عيني عليك، بنزل انا وياك على الهجرة والجوازات، بتاخذ تأشيرة خروج نظامية وبدك كل ال50,000. يا عيني عليك يا نظام، يا احلى شب في العالم. بس اوعى حدا يعرف انه الي يد بالموضوع. ها يعني انت قدمت على الموافقة بشكل نظامي واخذتها. هو هيك. يا عيني عليك، شو بدك تضيفنا؟ شو ما بتريد، كله على حسابك. لا تبني آمالك على. صح يكون في جهاز من زارها. لا يشغل بالك، فحصتها امبارح. لا ترتمي بحضن الجشع والهام، لا تبني آمالك على الناس يلي شبابك يسوى بالملايين. لا تضيعوا، لا تضيعوا لسه 10 ساعات. مفكرني نايمة؟